الكلب لقمة خبز توقف بعينه هواي، ويظل طول العمر ما ينسى فضلك، ولكن ابن آدم ينكر الزاد ويظل يغدر ولا جنك الملحك. مصيبة كلب قاموا بي يضربون أمثال النحاسة وقام سبك، ولك اضرب مثل على البشر يا فلان، وقول ابن آدم بظهرك يجرحك. الكلب حيوان صح، بس بالوفا شلون أبد ما ينسى صاحب لا وربك، وبعد بس شربه ماي وشوفه شي يصير، يظل بباب بيتك ما يتيهك. وإذا تحكي على وادم شرد حاكيك، تقعد ببيتكم ويطلع يغدرك. يا وصفة وحسافة كلب أوفى هواي من وادم أبد ما تعرف الحق، والمفروض من هاي العبارات تحط لك كلب بالبيت ويحرسك، حتى الناس من نطب على البيت تعلمهم وفا من هذا كلبك. واكو وادم هواي تربي بالناس، بس قل الوفا لك بين ربعك. واذا عندك صويحب تدري غدار، بس شوفه كلب رمشه ويفهمك. رب الكلب يا فلان يحرس لك الدار، احسن الك بهواي من بشر غدار، احسن.